بتاع ترس قاعد في الموقف من الصباح للظهر، ما مرق له اي مشوار. جاء واحد قال له: والله يا معلم انا دار لي مشوار، عندي خالاتي ديل دارين يمشوا زيارة للمستشفى. اتفق معاه وجابوا البيت، النساوين كلهم ركبا، فضل مقعد واحد بس من فوقه زول. وهو ماشي كده في مرة جات جارية النساوين، قال له: اوعى تقف لها، دي كنت عارض فيها صوف، والله يا تعطل لنا مشوارنا ده. قال لا يا خليني اترزق يا اخي، انا من الصباح واقف. وقف لها وهي جات جاريه، فتحت باب العربية كده وقامت قالت للنساوين: هو ينزل انا انزل انا، المريضة خرجوها وسي هي جاية في الشارع. آدم جوا. واحد سوداني سافر لبنان، انقطع هناك ما بيعرف له اي زول، بقى لافف في الحارات ساكت. لقته لبنانية كده قامت حنت على حاله ودخلتهم بيتهم. قال لها: والله جيعان. قالت له: تاكل لحالك ولا مع بابي؟ قال لها: لا لا لحالي. بعد كده قام سألها قال لها: اقدر اتحمم؟ قالت له: تتحمم لحالك ولا مع بابي؟ قال لها: لا لا لحالي. بعد استحمى قام سألها قال لها: بقدر ابيت عندكم الليلة؟ قالت له: عاوز تنوم لحالك ولا مع بابي؟ قال لها: لا لا لحالي. تاني يوم خلاص لقى زول اتصل له وهو مارق من البيت، قام سألها قال لها: اسمك منو يا حلوة؟ قالت له: بابي. خلاها بعد قفلت الباب كده قال: يا اخي انا حمار وابن 66 حمار.